كده. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وبصحه وسلام. صلوا على النبي كده وزيدوا النبي صلاه. النهارده الاثنين جبنا كده سمك وجبنا هنعمل رز البصل. تعالوا معانا كده. متنسوش بقى لو عجبكم الفيديو كده لايكات بقى واشتراكات. كده معانا البصل اهو. كده هنعمله كله في الفرن. جبنا كمان ذره. جبنا ذره اهوت هنقليه زي ما انتم شايفين كده. وهنجيب دلوقتي السمك بتاعنا في التلاجة. كده ماشيه معاكم واحده واحده اهو. كده بطاطس. حطينا حته سمنه مع حبه زيت وغلفتهم في قلب الرز. لسه الملح اهوت والبهارات اهي. معلقه كفايه لان ما بيحبش بصل بهارات كتير اهو. هنجيب الاول الذره وبعد كده هنشوي السمك لان مش هنرجع نعمل الذره بعد السمك عشان مش تبقى فيه ريحه. الطماطم اهي اهي. هنفرم حبه كده للسمك. هنحط عليهم خضار وهنحط بهاراتهم. معانا بهارات للسمك جايبينها بس هنلفهم وهنسيبهم على ما نشوي السمك. المطبخ اصلا كده كاتمه. الجو حار. الجو حر اصلا. شغل المطبخ. الشباك ده من شغل المطبخ. الفرن يا ماما زي ما انتم شايفين كده اهوت. درجناهم في بعضهم اهو. هات يا مروه كده التليفون. ما تزعجش يلا. طيب ما تزعجش. ده اهوت حطيناه في بعضها اهيت. ما عادش ناقصه اي حاجه خالص. هنزوده ميه ونشوف لو عايز ملح. سنه ملح بسيطه هنروح حاطين له ملح. تعالوا بقى معانا كده نولع الفرن. السمك جبناه من التلاجة اهوت. شوفوا عامل ازاي. بسم الله ما شاء الله اهو. صلوا على النبي كده اهو. واحنا ولعنا الفرن اهيت اهي. والناحيه التانيه برضه اهو من تحت. هنصلحها كده معاكم وهنسجل الذره كده ونشوي. هي الذره حطيناها اهوت بنجلاها اهوت. وهنحط وراها الرز ونشوي السمك حواليه اهو. بس الاول نشوي بس الذره كده نجليه وبعد كده بقى نحط السمك ونحط الرز. بتخلط في بعض اهو. عامل ازاي؟ عيب محمد هنا كده اهو. بيحمر اهو. ده بقى هجيبه واوريهولك. كده الذره اهوت طلعناها اكتر ما خد فوز. والبقى اهو. مش عايزه اطلعه ابيض اصلا عشان يتاكل. كده اهو. ده ابيض. حلو. كده بقى هكمله خوف كله في النهاية خالص اهو. كده اهوت بقى هنحط اهو. هنعلم من تحت كده. وهنحط اهوت.
كده بقى هجيب فلفل السمك وهشويه. طالما نجيب الرده وهنشوي. ده. تعالوا كلوا ده معايا، والله العظيم مذكر ومعسل 100 100. وعامل ازاي؟ السمك اهوت عامل اهو رده كده من بتاعة العيش اهي اهوت اهو. تعالى محمد جرب هنا اهو. حطينا الرز وهنشوي فلفل السمك اهو. قلنا ادام الرز نولع عليه والسمك نولع عليه نستفاد منه ونقوم نعمله التمليحه بتاعته اهو. ديت رده بتاعت العيش الفلاحي بتاعت القمح الدقيق والغله والحاجات دي اهو. السمكه دخلت جوه خالص اهو. بسم الله ما شاء الله الله اكبر. كده بقى اعمله وارجع لكم تاني بالتونه. كده الرز بيغلى اهو والسمك كمان اهو. كل شويه نقلب فيه كده اهو. بسم الله ما شاء الله السمك قلب ريحه الشقه كلها على بعضها اهو. طالع ازاي اهو. طالع بسم الله ما شاء الله سمكه صبحه وجميله اهي. والرز اهوت وريني مره الرز كده نشف اهو عمال كلها بيغلي اهو. كده اهوت معلقه بهارات اهي. دوت خلطه السمك. معانا نبته خضار جرنين فلفل معانا طماطم ومعانا كمان بهارات سمك اهي. هفرمها كلها ببعضها كده اهو تبقى خليط اهو. نحط حبه حلوين كده عشان ريحتها تبقى حلوه. 5 6 معايا. ومعانا حبه ملح نظبط ملحها كده اهو. تعالوا بقى هنفرمها. حطيت طماطم كده، حطيت حبه زيت قدح اهمر اهو. نعلي بقى عليهم كده. شوف الخلطه جميله عامله ازاي. تتسبك كده. كرمة بتحب حاجة اسمها خلط. وهنملحهم عادي. تعمل لهم يا كرمة عمل. اطلعي يا كرمة اعمل لك وجهي يابا يلا. حط بتاع المخاد كده. السمك اهو اهوت.
والله الاكل دي يستاهل اشتراك. اشتراك ولايكات. خلي سر الجرس ولايكات كتير. لازم التسبيكه كده بتاعت الخلطه بتاعت السمك بدبسه كده، ما تبقاش ميه. في ناس بتعمله على الناشف كده بتطلعه، تعملها يعني تفرم طماطم وتوم ودي لكن احنا بنعملها كده اهي كده. الاكل بتاعنا الجميل اهوت، يا رب يعجبكم ونور رضاكم. بقى لو عجبكم لايك واشتراك، يستاهل لايكات واشتراكات الدنيا كده. معانا سمك اهو، معانا رز ببصل طلعناه من الفرن وفضيناه اهو، ومعانا كمان بتاع جته مقطعينها اهيت. يعني قدروا بقى الفيديو بتاعنا دي بقى عشان يعني نكمل بقى ال1000 مشترك زي ما انتوا شايفين كده، عشان القناه تشتغل معانا. اشوفكم على فيديو حلو. باي.